صباح الخير يا ام فتحي. صباح الخير يا ميشا. مش ده عازم يا عم خير؟ انت بتقول ايه يالا؟ قوم يا ميشا معلش. البنطلون اتقطع يا عم خيري. ما انت اللي مش عارف تمشي في الشارع. مش تمشي في الشارع كويس يالا. خلاص يا عم خيري حصل خير خلاص. لا ما خلاص. ايه؟ هو انت في هوا عاوز تضربه كمان؟ ما تخليكي في حالك يا ام فتحي. جرى ايه يا خيري؟ انت هتفتري على الخاليه ولا ايه؟ طبعا خير يا ست الرجاله. يا اختي الغالي. صباحك ازرق يا روح امي. اصحى. شكريه. راجل قوي. وانت يا اختي الله على فرشتك. حاضر يا اختي حاضر. تعال. انا؟ حاضر. غسلت وشك وايدك؟ متشكرين قوي يا ست حسيبه. تعال. خد القطنة بصبغة يود دي حطها على التعويرة اللي في ايدك. مفيش ميكروكروم لحسن اليود بيحرق قوي. يا تجمد ياد اجمد كده وما تبقاش حرمة. طيبة قوي. انا ما كنتش فاكر كده خالص. طب يا اخويا. حلوة. بتقولي على حمك؟ مش قصدي انا اقصد يعني انك حلوة شوية يعني. طب يلا نجر من هنا. يلا. حاضر حاضر. يلا. حلو شوية يعني. يا تزوق عجلك يا. رد عبيت ولا ايه؟ مش عايزك تاخدي حاجة من هنا خالص. كل حاجة موجودة هناك في الشقة الجديدة. وفي هناك بقى مصالح ايه؟ شاهد. احلى من هنا بكتير. طب والمصلحة هنا شعبان؟ شوف اقولها تقول لي ايه؟ مصلحتها فقر. بقولك هنعدي الناحية التانية. هنعدي جسر السويس. مصالح ايه؟ زغابة اللي تشوف اخويا. ماشي. فك الباب اللي مش جاب همه ده. ما انا لسه عندي هبلبعه يعني اخويا. شوفي. مساء الخير يا ست حسيبة. اهلا يا ميشا. نص الكارت احمر. انت بتضرب؟ لا والله ده الفرق. انا قلت اجيبهوله عشان اشوف. قلت يلا يا حسيبة الاكل هيبرد. حاضر يا اخويا. ود لما يخرج المعلم يبقى تعالى. حاضر. اطيال مالك يا بنت؟ لا سلامتك اخويا. انا بس يعني دورت الكلام في دماغي كده ولقيت ان مش هينفع اسيب الحار. الناس هنا عارفيني وانا عارفاهم كده. بقول لك شقه جديده. شقه جديده وطيران بس مش هنسيبها يعني. اللي هنا الزباله اللي هنا. لا يعني ما بين هنا وهناك. لا انت اتكل على الله اخويا وابقى تعالى شق عليا. اشق عليك براحتك يا حسيبه. ماشي يا اختي. ماشي. روحتي بسرعه كده ليه يا حسيبه؟ هو انت اي حد يقول لك كلمه حلوه تجري عليه على طول كده؟ يعني فكرك يكون بيلعب بيها كاميليا؟ خريص ده انا قطعه. هو انت يا شرق يا غرب؟ لخبطت يا امي يا كاميليا. طب مش يمكن يتجوزني؟ يا لهوي انت عايزه تتجوزي يا حسيبه؟ امال همشي معاه في الحرام يا وليه؟ هتجوزه طبعا. الخير. اما انا رايحه لنفينا اتفك معاه بكلمتين. براحتك يا حبيبتي ولو عايزه ما ترجعيش مش هزعل. يلا اللي ما عارفين نجوز دي هنجوزك انت يا حسيبه. هو بقى في رجاله ماليش نفس يعني يا كماليا. مش قصدي يا حبيبتي انا قصدي يعني كان فينك من زمان. كنت بشتغل عشان ما اجوعش وعشان اودي زيارات لشعبان. ولا نسيتها يا كماليا الايام السودة دي؟ الهي لا يرجعها. بص يا حسيبه انت تتقلي شويه
لحد ما تعرفي ميته ايه.